السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى تشوفوا هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال ان شاء الله. الله يدومها علينا فرحه وصحة وسرور يا رب. هنايا البنات، نديكم معايا الكوغات، قديت شوية للدراري، نتغدى شوية د الحوت ان شاء الله. ايوا حبابي، وهانتوما معايا نتقدى بالزربه لان الدراري غيخرجوا ليا مع 11:30، خصني نرجع للدار. ايوا صافي، كنت غنفطر برا الساعة ما كتبش، غادي نتعطل، مشى عليا الحال. غنرجع للدار ان شاء الله، ندير قهوة ديالي نفطر ونطيب الوليدات خفا زربا. اصلا كيبغيو غير داكشي خفيف، والله العظيم هاد الدراري ولينا كنلقاو معاهم مشاكل في الطياب. الا درتي طاجين ما يفرحوك، الا درتي شي حاجة عزيزه ما يفرحوك. الحمد لله وليدي بعدا كياكل الرفيسه وكسكسو كيبرد ليا قلبي. الا ريما المهم كتذوق شوية شوية وصافي، الا دارت واحد 3 د الكويغ ديال الكسكسو راه كتقول لك c'est bon. ايوا الحمد لله على كل حال. هنايا البنات خديت الطوماط ما شاء الله تاع المغرب من داكشي، ومع كوغا بدلوها دابا بكارفور، عرفتي كلشي حولوه من بلاصتو، كتقلبي ما كتلقاي حتى شي حاجة في بلاصتها، وكنبقى ندور حتى غادي نتعوضوا ان شاء الله على هاد المكازا الجديدة، كل حاجة فين محطوطة. ايوا عاد غادي ان شاء الله تولفي مع الوقت، parce que هادي قريبه ليا للدار، كنخرج بالزربه، كنحط وليداتي في l'école، كنخرج كنتقدى كنرجع للدار. ما شاء الله حكم الخدمة ديالنا كنبقى اللي لقيتها نسلم عليها نسلم عليها حتى كنلقى واحد الساعة د المكانة داز. عرفتوا البنات هاد ال partie في كوغا ما شاء الله فيها هاد les gâteaux، والله العظيم كتشوفوه هكا رقيق وهذا يعني بسيط في الحجم ديالو، لكن بنين. فيه يا اللي دايرينو بالكركاع باللوز، فيه واحد الريحة ما شاء الله الصراحة بنين بزاف. ايوا صافي حبايبي، هنا تقديت شوية للدراري داكشي اللي خصهم ديال السقايط ديالهم، وصافي دخلت للدار درت ليهم غير سباكيتي بالزربه بالزربه، غديتهم صافي مشاو ديالهم. يجازيها بخير ويخلي لها صحيحتها. البنات واحد البنت غزاله والله العظيم عرفتو شحال نقية ما شاء الله، الشقة عندها فيه التاويل بحال كديريه بيدياتك، والله عرفتو الزاج كتخليه كيلمع، l'aspirateur كدور لك كاع مع الجناب، زعما ما شاء الله ما شاء الله. الا دخلتيها الكوزينة غير تخرجي نقية. ايوا البنات حتى اللي كان شي نهار باغيها يتواصل معايا، كتمشي مسكينه عند اي زعما ما كطلبش الوقت من النهار، كتمشي في اي وقت. عرفتوا البنات. ايوا صافي البنات اللي كان محتاج نتعاونوا بعضياتنا، الله يجازيكم بخير. حتى هي مسكينه محتاجه وعندها ظروفها، والله يرزق كل واحد يا ربي صحيحته اهم شيء باش يوقف، يرزقو ان شاء الله رزقا لا يحصى ولا يعد، باش يكون مع وليداتو ومع راسو، لان الغربة البنات ماشي سهلة. يا ربي ترزقنا فيها الخير والبركة، وترزقنا باش نوقفوا مع الناس. هادشي اللي كاين حبايبي. خديت لهم هنايا شوية د ميلفاي وصافي درنا بها ال goûter في العشية. والبنات راكم عارفين فاش كتمشيو les magasins، هادي خاصة هادي خاصة. البنات هاي الا تبان هادشي كل نهار يبقى لها حتى حاجة. الدراري كياكلو بزاف، نحاولوا نتفاداو شوية، مرة مرة نديرو لهم خاطرهم. هذا ما كان حبايبي. الصراحة انا كيعجبني ن préparer في الدار، كنعرف شنو كنوكلهم شنو كندير. في الكاطو ديالي ولادي ما كيتعاطاوش زعما السكريات بزاف، كنحاول نديرها بيديا هكا، كنقص من السكر، كنقص من الجيلاتين، كنقص من بزاف تاع الحوايج، وما شاء الله كياكلوها ما كتبقاش. ولكن شي مرة كتبغي هكا خفيف ظريف توجدي ليهم كلشي، والحمد لله على كل حال. هذا ما كان حبايبي. Voilà. حبيب ديالي، الله الا عاوناتني اختي على الزين ديالي. ضربنا مطليعه مع اتاي بالفليه والنعناع، فرماج. والله الا ضربنا المطلع. ايوا كي داز النهار؟ تجيبي يوسف ولا تمشي بوحدك الكوغا تخرج؟ اللهم لك الحمد والشكر يا رب. وهنايا البنات من بعد ما تغداو وليداتي درت لهم les pâtes، تغداو ومشاو.